هاي، معكم ميمي من قناة إسوارة. الفيديو اليوم راح يكون عن أساور المطاط، وكل ما ستحتاجون إليه هو كروشيه، آلة للمطاط ومطاط. فيلا نبدأ. قبل ما نبدأ راح احتاج ل4 نقط فقط عشان أعمل هذه الإسوارة، وراح شيل الباقي، راح شيل هذا الصف، كمان راح شيل هذا الشيء اللي هو باللون الأزرق، راح شيله بالكروشيه بهذه الطريقة. وأنا راح استعمل هذه ال4 نقط. فراح نبدأ. سأخذ أي لون، يعني مش مهم اللون اللي راح أختاره في هذه المرحلة. راح أخذ أول مطاطة وراح ألفها على شكل 8 وأحطها بهذه الطريقة، وأخذ مطاطة أخرى نفس اللون ألفها بهذا الشكل وأحطها من هذه النقطة لهذه النقطة. مرة ثالثة نفس الشيء، وأخذ مرة ثانية نفس الشيء. لازم تحصلوا على هذا الشكل كما ترون. بعدين المرحلة الموالية راح ترتيب الألوان راح يكون بهذا الشكل. راح أستعمل 3 من اللون الوردي، طبعا يمكنكم اختيار الألوان اللي تحبوها. بعدين اللون الأسود، وبعدين 3 مطاطات من اللون الأبيض، وبعدين أسود، وبعدين مرة تانية اللون الوردي، وهكذا دواليك. راح نعيد الألوان، يعني ترتيب الألوان راح يكون بهذه الطريقة. راح أحط مطاطة اللون الوردي، راح أضيف واحدة تانية، نزل المطاطات، أول خطوة سأخذ الكروشيه وراح ألف المطاطات باللون البنفسجي، جميع المطاطات على كل نقطة. فنفس الشيء بالنسبة للنقطة الأخرى، ونفس الشيء كذلك بالنسبة للنقطة الموالية، جميع المطاطات من اللون البنفسجي. لازم تحصلوا على هذا الشكل. ونحاول ننزل المطاط، وبعدين أضيف مطاطة من اللون الوردي، راح أقلب الآلة بهذا الشكل عشان يبين أكتر. راح أخذ هذه المرة المطاطة اللي تحت فقط واحدة، وهي باللون الوردي. دائما المطاطة اللي تحت، من الجهة الأخرى كمان المطاطة اللي تحت، كمان نفس الشيء آخر نقطة. ألف كمان المطاطة اللي تحت فقط. لازم تحصلوا دائما على هذا الشكل. راح أخذ اللون الموالي اللي أنا اخترته، اللون الأسود. راح أحط اللون الأسود، راح أنزل المطاط، وراح أخذ كمان المطاطة اللي تحت فقط، راح ألفها بهذه الطريقة على جميع النقط. راح نعمل نفس الشيء. راح أخذ المطاطة من اللون الأبيض، وراح نستمر في عمل نفس الشيء، دائما مطاطة واحدة.
كمان مطاطة أبيض. أنا حطيت المطاطة من اللون الأبيض عفوا مرتين. راح أضيف المرة الثالثة راح أعمل نفس الشيء، ودائما ألف المطاطة اللي تحت. راح تستمروا بعمل نفس الشيء حتى تحصلوا على قياس معصمكم، راح يعطيكم هذا الشكل كما ترون. وراح نحاول نقفل الإسوارة. راح أخذ المطاطة اللي تحت راح ألفها بهذه الطريقة، كمان راح أخذ المطاطة اللي تحت وألفها على كل نقطة. هذا طبعا لما تخلصوا الإسوارة أو قياس معصمكم. الخطوة الموالية راح أخذ المطاطة باللون الأسود وراح ألفها على هذه النقطة. كمان أخذ هذه المطاطة وألفها بهذا الشكل. في الأخير أخذ هذه المطاطة وألفها بهذه الطريقة. بعدين راح أخذ القفل على شكل اس أو سي. أحاول إني أدخل القفل في المطاط اللي عندي. تكون النتيجة على هذا الشكل، بس في هنا مطاط باللون البنفسجي يعني مش كتير حلو ومش عاطي يعني شكل حلو للإسوارة. وفي عندي مطاطات يعني في باللون الوردي كذلك، فراح أخذ المطاطات باللون الوردي. في عندي 4، 1 2 3 4. راح أخذ أول جهة راح أحطها بالآلة بهذا الشكل، وراح أحط الجهة الأخرى وكل جهة فيها مطاطين راح أحطها بهذا الشكل. راح أعيد مرة تانية. باقي عندي جهتين. أحاول أشيلهم كمان بالكروشيه. لازم نحصل على هذا الشكل اللي مبين. فالخطوة الموالية راح احتاج الى مقص وراح اقطع المطاطات باللون البنفسجي. فقط باللون البنفسجي. احاول اشيلهم. الخطوة الموالية راح اخذ المطاطات بجهة واحدة عشان اقدر اقفل او اقفل الاسوارة. بالقفل.
في كتير مطات فراح يكون شوي صعب انه نقفلها. سأحاول استعمل الكروشيه. اوكي، راح اشيلهم من الكروشيه وراح اعمل شيء تاني. راح اخد، عشان هو صعب وعندي مطات كتير، فراح اخد مطاطة تانية راح ادخلها بهذه الطريقة في جميع المطاطات. وبعدين ادخلهم في القفل. لازم نتأكد دائما انه دخلنا جميع المطاط في القفل عشان في الاخير نحصل على هذا الشكل. فأتمنى ان التوتوريال يعجبكم، وبليز ما تنسوا تدعموا قناتي باللايك والشير والسبسكرايب. الى اللقاء.